انا شكيت، هو من الاخر ما نبقاش نكذب، من الاخر انا شكيت في ديك الطريقة اللي رجعوا بها، كيفاش ماني رجعهم تليفون. حاجي ديوف كيهضر في التليفون، هابط عند ماني كيهضر معاه ساديو ماني. المهم ما عليناش، ناخذها بحسن نيه لا داعي، ولكن راه ضغطوا على ابراهيم. jamais ابراهيم دياز لعب مع شي فرقه تصفر بيلانتي وهددات باش انه يخرجوا من ال terrain. ملي بغيتي البيلانتي ولا قادهم في البلايص ديالهم وريقل كلشي في البلاصة ديالو، عاد ناض ساديو ماني مشى كيهضر مع l'arbitre، وهذيك ال message واضح لانه نزيدو نتقلوكم، ولكن ما استفدتيش من الاخطاء ديالك السي وليد. شنو الضمانات اللي عندنا مستقبلا، واش تستافد ولا لا؟ فانا بالنسبة لي كراي شخصي متواضع، وليد مدرب كبير تبارك الله، داكشي اللي دار لينا زوين بزاف، الله يرحم له الوالدين. وصلنا ال finale اللي ربما ما كناش نحلموا به شحال هذه، حنا حلمنا به دابا وصلنا ليه، surtout انه 22 عام ديال الغياب، الله يرحم له الوالدين. ولكن انا كنشوف بانه المصلحة وليد والمصلحة ديال المنتخب المغربي كذلك والمصلحة ديالنا كجمهور، صافي بارك الله، صافي لحقاش هذاك العطاء الكبير اللي ممكن انه يعطيه كتحفيز ذهني mental كذا، راه وصل للاخر، ما يقدرش يخرج من اللعابه.